صباح الخير، أتمنى أن تكونوا جيدين. استيقظت اليوم في الصباح الباكر ورأيت أن اليوم مشمس وجميل ومناسب للشاطئ، ولهذا قررت لماذا لا أذهب إلى الشاطئ، وخطرت في بالي فكرة جيدة جدا من أجل أكل الشواطئ. فلننتقل إلى الأكلة. وها عدنا إلى طاولة العمل. كما قلت سابقا، وصفتنا لليوم هي وصفة البطاطا المقلية بصلصة الطماطم، وهي وصفة مناسبة جدا لأيام الحر لأنها تحتوي على الطماطم فقط وغير مواد إضافية. يمكنكم استعمال البطاطا، الكوسة، الجزر، يعني ما توفر لكم من خضار، وهي مناسبة جدا من أجل العشاء والغداء. كما ترون نبدأ بالمكونات. لدينا هنا بطاطا، يمكنكم استعمال البطاطا الكبيرة أو الصغيرة الحلوة، ولكن إذا استعملتم الحلوة يمكنكم طهيها في الفرن لأنها غير مناسبة للقلي. فلدي هنا بطاطا، ونحتاج إلى حبتين طماطم وجزرة اختيارية يعني غير ضرورية، الضرورية هي البطاطا. نحتاج إلى طماطم، معجون طماطم، وفلفل أحمر، ونحتاج إلى زيت أو زيت الزيتون، يعني ليست ضرورية، ما أردتم. إذا أردتم زيت يمكنكم استعمال الزيت، وإذا أردتم زيت الزيتون يمكنكم استعمال زيت الزيتون. ونحتاج إلى فلفل أسود وملح. كما ترون هنا الملح، وضعت هذه معلومة بداخله الرز، لأن الملح إذا توفرت فيه شروط الرطوبة أو أصبح صلب، قبل ذلك ضعوا الأرز لكي يمتص كل الرطوبة والماء الموجود، ولهذا يدوم لمدة أطول. فلنبدأ بطريقة التحضير. بعد عناء تقشير البطاطا دام ربع ساعة، عدت إليكم وسأقوم بغسلها جيدا بهذا الشكل. أضع البطاطا في إناء به ماء بارد بهذا الشكل، أغسلها جيدا هكذا. بعد غسلها عدة مرات سأعود إليكم. بعد غسل البطاطا جيدا عدت إليكم مجددا، وسأقوم بتقطيع البطاطا. يعني هنا يمكنكم تقطيع البطاطا بشكل طويل مثل بطاطا السندويتشات، أو يمكنكم تقطيعها مربعات أو مثلثات كما أردتم. لكن أنا هنا في هذه الوصفة أردت أن أقطعها بشكل دائري بهذا الشكل، ليست رفيعة وليست خشنة، يعني بهذا الشكل لكي تأتي جميلة في الصلصة. وهكذا. أنا البطاطا المتوفرة لدي بطاطا صلبة مناسبة للقلي، لأنها إذا كانت بطاطا طرية يمكنكم استعمالها في الجراتان أو في أطباق بها صلصة. بهذا الشكل نكمل جميع البطاطا المتوفرة لدي. يعني هي وصفة سريعة جدا. إذا يعني كانت يدك ثقيلة ستبقين معها 45 دقيقة، ساعة، يعني هكذا. ولكن إذا كنت سريعة يمكنك الانتهاء منها في نصف ساعة فقط. بهذا الشكل. وهي وصفة بدون بصل، يعني لغير محبي البصل يمكنكم الاستغناء عن البصل. بهذا الشكل. يعني بقيت لي فقط 4 حبات. الكثير منكم سألوني لماذا أتكلم بالعربية.
ولا أتكلم باللغة الجزائرية لأنني جزائرية. فأنا أجيبهم لأنني هناك الكثير من البلدان يريدون تعلم أو معرفة أكلات الدول الأخرى، يعني لكي يفهموا أن كما تعلمون أن لغتنا الجزائرية نفهمها نحن فقط وتونس والمغرب. تحية من أجل المغرب وتونس. بهذا الشكل يعني أريد أن جميع الناس يعلمون أو يفهمون اللغات. كما في الأسبوع القادم إن شاء الله سأقوم بعمل لكم وصفة الرشتة بالكسكس بالصلصة البيضاء. يعني كما أنهم ليس لديهم هم الرشتة أو لا أعلم، ولكن يريدون رؤية ويعلمون ما هي الأكلة. يعني بهذا الشكل قمت بتقطيع البطاطا جيدا، وسأضع الآن لها القليل من الملح وسأقوم بقليها، وثم نعود إلى صلصة الطماطم بهذا الشكل. نقلب هكذا بهذه الطريقة، وسأضعها في الزيت تقلى، يعني تقلى بدون تحمير لأننا سنقوم بوضعها في الصلصة بعد. أقوم بقلبها قليلا، يعني نصف طياب كما نقولوا احنا، نصف طبخ، وثم نعود إلى مكونات صلصة الطماطم. أما بالنسبة لصلصة الطماطم فالرجاء الاختيار طماطم أما بالنسبة لصلصة الطماطم فالرجاء اختيار طماطم طرية ليس طماطم الصلبة. نقوم باختيار طماطم طرية بهذا الشكل، نقوم بتقطيعها إلى نصفين هكذا، ونقوم يعني نسكرجوها. عفوا أصحاب اللغة العربية فلا أعلم كيف نقولها. نقوم بعملها بهذا الشكل ونعود بعد فاصل. قبل الانتهاء من طاولة العمل والذهاب إلى الفرن سأقوم بتقطيع الجزر. نعود إلى الفرن، نقوم بإضافة قليل من الزيت بهذا الشكل، نشعل النار هكذا، نقوم بإضافة الطماطم ونتركها حتى تغلي قليلا ونعود. بعدما غلت بهذا الشكل أصبحت تغلي، نقوم بإضافة القليل من الزيت لكي لا تطهى صلبة، يعني تكون صلصة، ونضيف ثوم اختياري، وبعدها نقوم بإضافة الفلفل الأحمر الملحي، بالإضافة إلى طماطم مصبرة أو مركز طماطم.
إن شاء الله تكون عجبتكم الوصفة تاع اليوم، وإذا عجبتكم ولا عندكم أي استفسار حولها ولا عندكم أي وصفة حابين تعرفوها، ما تنسوش تكتبولي على التعليقات نقراهم ونديرلكم قاع واش راكم حابين، ودعموني بالضغط على الجام والاشتراك وجرس الإشعارات باش يلحقكم أي جديد. وباي.